Coucou حبيباتي، ارواحوا حضروا معايا اليوم هذه الوصفة تاع les pancakes. عندنا بيضة ومغرفه صغيرة تاع la vanille، رشه تاع الملح وزوج مغارف كبار تاع السكر. نخلطوا كلش مليح ونزيدوا معاهم 4 مغارف كبار تاع الزيت. بعد ما نخلطو نديرو كاس معمر تاع الحليب ونديرو شوية تاع الفرينة باش نديرو معاها مغرفه صغيرة تاع خميره الحلوى. نكملو نخلطو المكونات ونزيد نضيفو هذاك الكاس تاع الفرينة كامل ونخلطو حتى وين نتحصلوا على هذا القوام. نطيبوهم في مقلة متلصقش وسخنتها شوية من قبل. تقدروا تمسحوا المقله بشوية تاع الزيت ولا الزبدة باش تتاكدوا بلي ماهمش رايحين يلصقوا لكم. نكمل نطيب الحبات كامل على هذا اللون، وكما راكم تشوفوا راح يجيكم بزاف طالعين وخفاف. هكذا خرجوا معانا. للتزيين انا درت banane وشوكولا، نتوما اي حاجة حبيتوها تقدروا ديروها. هذه هي النتيجة النهائية، ان شاء الله تكون عجبتكم و bye bye.